هاي الببجي خبلتنا الضربات، كل ما اشوف جتني الطيارة تبدي موجة المأساة. اركض وسلاحي على الظهر حتى لو اعرف اموت، بس اشوف دخان الاحمر عادي جوا ال zone افوت. ربعي بال team يصيحون دير بالك تروح هناك، واني جاي اتخيل الخوذة و scope الاوم الفتاك. خالي شوف الدرع، شوف البدلة الخضرة جتي، قبل ما اكمل الكلمة القى الربع تو جفتي. كلها تفلت من انكتل، ما عندهم بس ثبات، حشاشة كلها تفلت من يسمعون الطلقات. عندهم خوفة من الكاتم بس الخوفة مو بسيطة، فجأة تشوف ال team تبطح مركز بس بالخريطة. هاي مو كل معاناتي لخصتها بكم سطر، هالدرس قصة اذن حتى اتعلم معنى الصبر. حذاري من ال loot، خلص قررت اتوب، كان معكم بيكاتشو، عفوا شهيد الدروب. بلعب. لك ها بيكاتشو، شو وداك اللي غاب؟ مو قلت لك لا تروح؟ قلت لك انتظرني اجي وياك. والله يا اخي موتونا هذول المكمبرين. يا اخي والله مو موتونا، دمروها نفسيتي، حطموها. يا اخي انت جاي تلعب، وين الونسه من تكمبر؟ صفهم. اي ضلع نقصفهم، مش عندنا. يلا. تعال تعال تعال، اسمع نوب. Let's go. ضلعي مو قلت لك لا تروح؟ ذولا مسوينا كمين، 10 ما يفوتون الجنة، اولهم المكمبرين. هستوى شاف دروب راح ليمشي بسرعة 1000، قبل ما يوصل للهدف يقضي الباقي كله زحف. ال team ويا عبالهم رايح يجيب الدروب، طلع شايل AK بس وما عنده اصلا scope. خطية من الكفران راجع ركض ومصدوم، نفس اللي قتلك ضلعي انطاه headshot بالأوم. هاللعبة لعبة حظ، لا تسولف لي عالتلويت، لان ال game الفات جروزا كلك 0 لو نسيت. لا تخلي الامل بيا لانه بال team انا شاك، ما ادري فجروني برمانة لانه اصلا عندي lag. ولكم خبصتوني خبصة والله باقي ادري 10، واحد يمنى واحد يسرى، لا انبطح ورا الشجرة. ذاك اللي شايل الاوم شفت الماخذ الدروب، قتلته فقط بالطاوة، يا ويلي من حظ ال noob.